والله بدك توقف يا معلم. ايه ما علي اذا وقفت. في سيارة. شايفينها خلصت ليكو. ها ها ها. شو صار لك واقف حجي؟ شو صار لك واقف؟ ولا بوقف العالم. ما بدلتها يعني؟ انا ختيار بدك شو. الله يقويك يا رب، يرزقنا جميع. هاي لا أنا مسيرة ولا أنا مظاهرة، هاي تجويع الشعب الحمصي. طلعوا هاي أزمة الغاز، هاي هي معناتها خلصت. هاي هي خلصت. على السيارة إليك وهنيك. يا أمي ما أحلاكم، صرنا نتغزل بأناني الغاز.